كيف راهو الزبل اليوم؟ والله غير عندنا سمانه ما خدمناش. هذا les bottes يا سي محمد. واش من les bottes؟ اللي راك لابسو. يا ودي هذا les bottes تاع عمر. تاع عمر؟ يا ودي روح. شوف انا الصباح كي دخلنا بوانتيت، عمر قال لي خليه في l'armoire، حشيه كي تدخلوا في الليل تصيبوا في l'armoire. قلت لك هذا les bottes، صدق او لا تصدق. شوف اسمع، ما تحلفش، انا كي ندخل نعطيها لعمر تدبر راسك تويه، فهمت؟ امانه على رقبتك. خلاص على رقبتك. راهو البرد راه هو، انا قلت من بعد عند ال rideau ليها نشعلوا نويره. يا ودي نشعلوها فيش لاغمك، تبعني. شوف شوف تقبض الزنيقه وانا تبعني. يا ودي كلاب وقيله. تبعني، شوف تقبض الزنيقه وانا نقبض زنيقه، تروح à gauche تبعني. يا ودي كلاب. شنو عقبوا علينا كلاب؟ اصبر يا محمد، يا ربي. اصبر يا محمد اخويا، هاي نولوا دقيقة نجيبوا les bottes. لا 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 ما نوليش، طاح لك les bottes تربح غير في العيب. ما ربحت العيب، روح جيبوا وحدك. هذو الذراري هذو يا محمد وما يشنوا في الكلاب. خليهم بعد نروحوا نجيب. نروح نجيب les bottes ونجي انا. اصبر اصبر، خليهم بعد كي يروحوا الكلاب نروحوا نجيبوا les bottes. تبعني. شوف اسمع، نديروا التكتيك تاعنا. شوف انت تقبض la gauche وانا نقبض la droite. روجي روجي، اصبر دقيقة. راك تذبح انا روجينا، راك تذبح. يا ربي سيدي محمد. مع غير الخضراء ديري على مع غير خضراء واش حبيبو. شوف يا سي محمد، رانا خدامين، روح بعدني sinon نكسك مع الزبله. هضر معايا برك تاني في التشكاره مليح. ايه ولا تتبع فيا. الو oui، اصبري اصبري دقيقة دوك نعاود لك. شو معليش نقلب بالداخل. ما ترموش الزبل في الوقت ومن بعد تزيد تهدر صاحبي دقيقة خليني نشوف. وانت فرعون انت يا صاحبي. روح سي محمد راك سكران، روح. انا ماهيش سكران، انا normal، انت الزبال. حبس. انا الزبال نرفد لك زبلك، انا منظف. راك تشري جوزه رميت لي حوايج تاع ال football. هادي ساعة في الحالة وخلاص، حالتك براك تعرف. عندك تليفون شباب؟ الو oui. اسمع، نديرو changement انا وياك التليفون، نعطيك التليفون تاعي قال له تعطيني هذاك التليفون هذا، قول ونزيدو la différence ونزيدك. روح خاطر دوك ما تضربش بالموس bébé، خلينا من مشاكل، انا نقصرو معاك bébé ما تزعفش. راه بوسه خويا، راه بوسه وراه كارو. راسي محمد راك فايح بالبن. تمشي وليد حومه خوشي دالي ورضوان هم لاباس، ولاد حومه كاع لاباس، سلم عليهم. صاحبي تفور بزاف. صح اسمع يا خي اللي جاي. كيف اخويا انت راك قاعد لها وانا راني خدام، خليني نروح نقضي صوالحي. normal صافي، ديرهم شي يا اخي الزبال، يا اخي يا اخي الزبال. الو oui، واش عليلو؟ شفت كيفاه هذيك équipe nationale عليلو. مسخر بينا، صارفين عليها شكاره تاع دراهم، خسروا Coupe d'Afrique بثلاثة مع الكوت ديفوار. اش ما خصك صاحبي؟ السلام عليكم اخويا. خليني يرحم بابك. واش كاين صاحبي؟ على كتقرعاج؟ يا قلع منايا يا اخي، قرعجي يا اخي. واش بيكم مسرق؟ ما يتشر عليك الا تسرق. يا اطلق راسك. سامحنا ها. اسمع ماشني مشتك ها، وانا قلتك ها، ويا روح يمشي. الله يعاونك يا خويا. ياه صرت les bottes تاعك. يا محمد صرت les bottes، ماشي ماهيش في les bottes يا محمد. واحد ليا سارق كان يكاسي يا محمد. وش شافك بلي شتو؟ هو شافني يا محمد، بس انا قلت بالك راح يطلع بوليس يا محمد. هو شا قال لك؟ هو قال لي ما تهدرش يا محمد. ايه خلاص ما تهدرش. ما نهضروش. ايه ما تهدرش، هاي نروحوا. يا خلاص مالك. يا محمد يا محمد اخويا، الشكاره راهي تزغد يا محمد. والله لا الشكاره راهي تزغد، انا قلت بالك طوبة يا محمد. يا ويلي والله غير طوبة. شوف شوف تاخذ رايي، انا نضرب منه وتلاقي لها منه. يا محمد يا خويا يا محمد، انا ماشي نجي من ثم انا نضربها وتتلاقي لها منه. شوف انت هز برك ولا تاخذ رايي، هروح من انا ما نحملش لحمي يشوه والله لا نخاف. شو محمد اخويا تاخذ رايي؟ هذه طوبة والحالة ماهيش تشكر، انا قلت نروحوا يا محمد. عندك الحق، خلينا منها، خلينا منها. محمد راه جبت الشكاره. محمد هذيك الطبه كي دايرة قد هكا. هذيك كي تكون تاع الزيغو كحلة هذه. شرطه شرطه. الله يستر. يديك بس كيما خاطينا عمي، هو قال لي ما تهدرش. انا قلت لك ما تهدرش. انت قلت لي انا خاطينا عمي. وش احنا منظفين برك. احنا منظفين عمي، منظفين في البلدية. هذه قديمة صاحبي، شوف حاجة اخرى. الكلاب محمد. وين الكلاب؟ عباس يا عباس.